هي القصيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هذه أبيات أعددتها في ليلة ولادة الإمام أمير المؤمنين سلام الله عليه، وبالنظر لذهاب يوم المناسبة، وإن كان علي يولد في كل لحظة بما ترك فينا من روائع، ولكن كانت معدة لذلك اليوم، وأرى أنني في صميم المناسبة وسأقرأها بهذه المناسبة. إن تهادى السنة ورف الخميل، فلماذا لا يستجيب الهديل؟ هو شأن الجمال أن يسحر الرائي ويبقى مهوى العيون الجميل، ومريض من لم تحرك منه طلعة حلوة وفرع رشيل. فإذا لاح لي جبين علي وهو صلت سمح السمات نبيل، يا ترى هل يسوغ ألا أغني أو يجن التكبير والتهليل؟ السمات المخضبات بذوب السحر والعطر حقها التقبيل. لا تقل أنه مضى منذ 1000 عهد ميلاده ودهر طويل، إنه الشمس كلما طلعت كان جديدا شروقها والأصيل. إن تهادى السنة ورف الخميل، فلماذا لا يستجيب الهديل؟ هو شأن الجمال أن يسحر الرائي ويبقى مهوى العيون الجميل، ومريض من لم تحرك منه طلعة حلوة وفرع رشيل. فإذا لاح لي جبين علي وهو صلت سمح السمات نبيل، يا ترى هل يسوغ ألا أغني أو يجن التكبير والتهليل؟ والسمات المخضبات بذوب السحر والعطر حقها التقبيل. لا تقل أنه مضى منذ 1000 أو قبل 1000 عهد ميلاده ودهر طويل، إنه الشمس كلما طلعت كان جديدا شروقها والأصيل. سيدي يا منى الحياة، سيدي يا منى الحياة وحلم العدل أن تحكم الحياة الأصول. أيها الغيث في خيال الصحارى أملته يوم الجفاف الرمول، يا مهب العبير إن زحم الأجواء نتن فهو الشذى المطلول، يا ذرى قمة تنظر دنيا زحمتها هوامش وذيول، عد لنا فالحياة جدب وفقر وحقوق مهضومة وغلول وأمان الشعوب، ما عدنا إلا كسرة تملأ الحشا وبقول، وثياب تواضعت وبويت قيل عنه محقر مردول. فإذا بالغ الطموح تمنى أن تخلي عن الزنود الكبول، وتراح المتون أوجعها الجلد وصوت معربد مخبول، والبواقي مما رجونا خيال وهراء وما له مدلول. السبايا لما تزل وحمى الأوطان للنهر
والسرايا فلول. فلماذا الحياة يا أمة ذلت جباها وأغرقتها الوحول؟ ويهون اهتضامنا لو غزتنا ضابحات، لكن غزتنا عجول. سيدي هذه الحياة طريق مر فيه فرد ومر قبيل، سلكته كل الوجوه وذابت في مداه إلا القليل. من لديهم أو القليل الذي سيبقى، فما للموت في ذلك النسيج سبيل. من لديهم مع الخلود عقود شدها الله والنبوغ كفيل. أنت منهم جبينهم ذلك المشرق مهما تكاثف التضليل. سيدي هذه الحياة طريق مر فيه فرد ومر قبيل، سلكته كل الوجوه وذابت في مداه إلا القليل الذي سيبقى، فما للموت في ذلك النسيج سبيل. من لديهم مع الخلود عقود شدها الله والنبوغ كفيل. أنت منهم جبينهم ذلك المشرق مهما تكاثف التضليل. أنت منهم جبينهم ذلك المشرق مهما تكاثف التضليل. فإذا رامت الملاءة ستر الشمس فالجهد ضائع وهزيل. والذي ينشد الخلود بوجه الله باق فناؤه مستحيل. واجهتك الدنيا بأسلحة شتى ولاقاك حاكم وعميل. واجهتك الدنيا بأسلحة شتى ولاقاك حاكم وعميل. فكسبت المدى وكنت به الأبقى، وشأن الحقائق التأصيل. وعبرت الجلة وأنت شموخ وكيان ضخم وظل ظليل. وتحدى حقد الضرائر حسن وعيون نجلة وخد أشيل. فانزوى الحقد والمعاول أكدت عند صرح ممرد يستطيل. وليرح من مضى يمينا شمالا ليس يومي إلا إليك الدليل. كم هفى للإكليل رأس، ولكن أنت رأس يهفو له الإكليل. فإذا التاج سد نقصا برأس أنت رأس لتاجه تكميل. وستبقى أبا تراب فريدا في المزايا حتى يجيء البديل. ومتى يوجد البديل بكون أنت فيه الإجمال والتفصيل؟ ومتى يوجد البديل بكون أنت فيه الإجمال والتفصيل؟ اعذر المدح لو أتاك خجولا، فسنى الشمع في الشموس قليل ضئيل. قد ملأت الدنيا شعاعا فعذرا حين يرتد عنك طرف كليل. أيها المترع الزمان نبوغا بينما الدهر بالنبوغ بخيل. حملته النفوس حسب هواها فلكل كما اشتهى تنويل. للكمي الشجاع فيه حسام فهو في وعيه الحسام الصقيل. والسخي الكريم يعشق فيه أنه بالندى سحاب يشيل.
وكبار النفوس، تعرف فيه أنه للمسيء صفح جميل، حمل المرملين طرا بقلب فيه للبائس اليتيم مقيل، وتلقى من أوسعوه جراحا بيد ملؤها العطاء الجزيل، وتسامى على المدارك في المعنى فجاء التهوين والتهويل، وتناهى الهوى حواليه حتى جمح الجرح فيه والتعديل، سوف تبقى تألقا لم ينل منه برغم الزمان قال وقيل. سيدي يا أبا تراب عجيب لو تأتى لنا إليك وصول. سيدي يا أبا تراب عجيب لو تأتى لنا إليك وصول، فبراكين الحقد ألهبت التاريخ واستلهمت لظاها النقول، وعلى كل منفذ قلم خب وفكر مزور مدخول، كتبته أوسال بدر وأحد وهو باق ليومنا موصول، وله من دم بسيفك في عليا قريش مبرر مقبول. وتبنى بعض الذي يدعي الإسلام قول الأحقاد حين تقول زاعما أنك الذي دون حق أهدر الدم شيخك المسلول. يا لهول المفارقات، أباب العلم يهديه للصواب جهول، أم هو البغض يقلب العلم جهلا ويماري أن البغي بتول؟ هو صوت الأحقاد هيهات يعلو، هو صوت الأحقاد هيهات يعلو، هو صوت الأحقاد هيهات يعلو، ولو استنفرت إليه الطبول. وسيعلو لكم وعينيك صوت، وسيعلو لكم وعينيك صوت كفلت صدقه الشهود العدول، أرسلته السماء لأحمد وحيا في علي وجبرائيل الرسول. سيدي يا أبا تراب عجيب لو تأتى لنا إليك وصول، فبراكين الحقد ألهبت التاريخ واستلهمت لظاها النقول، وعلى كل منفذ قلم خب وفكر مزور مدخول، كتبته أوسال بدر وأحد وهو باق ليومنا موصول، وله من دم بسيفك في عليا قريش مبرر مقبول. وتبنى بعض الذي يدعي الإسلام قول الأحقاد حين تقول زاعما أنك الذي دون حق أهدر الدم شيخك المسلول. يا لهول المفارقات، أباب العلم يهديه للصواب جهول، أم هو البعض أم هو البغض يقلب العلم جهلا ويماري أن البغي بتول؟ هو صوت الأحقاد هيهات يعلو، ولو استنفرت إليه الطبول. وسيعلو لكم وعينيك صوت كفلت صدقه الشهود العدول، أرسلته السماء لأحمد وحيا في علي وجبرائيل الرسول. أيها الليل هل وليدك صبح أم هو العقم ثابت لا يزول؟ هل ستبقى آفاقنا يستبد الليل فيها وزاحفات وغول؟ فإذا لوحت به ومضات وأطلت للمشكلات حلول، واجهتها بضاعة
يشتريها نفر فاسد الهوى معلول، وتصدى النفط اللئيم ومن والاه يغتال صفونا ويصول. حرق الدس والوقيعة حتى واجهت بعضها القنا والنصول. فإذا نحن لليهود جواري ومنال سهل وكتف حمول، وإذا نحن بيننا إن ألمت هبوات يوم الصراع فحول. يا لنا لو توهج النور فينا وتوارى ظلامنا المسدول، ونبذنا الأنياب واستيقظ الإنسان فينا وفارقتنا الذحول، لعلمنا أن التسامح نهج أدركت حسنه النهى والعقول، وسمعنا من التجارب صوتا صائحا رب قاتل مقتول. لو يا لنا يا لنا يا لنا لو يا لنا يا لنا لو توهج النور فينا وتوارى ظلامنا المسدول، ونبذنا الأنياب واستيقظ الإنسان فينا وفارقتنا الذحول، لعلمنا أن التسامح نهج أدركت حسنه النهى والعقول، وسمعنا من التجارب صوتا صائحا رب قاتل مقتول. يا سفوح الغريب يا سفوح الغريب، يا منبت الفكر خصيبا ونبعه سلسبيل، يا حصيل العصور في الرملة السمراء يهنيك ما حواه الحصيل. كل وكف من الرمال به عهد مضيء بالصاعدات حفيل، من معاني الخلود سفر وسفر، ومن الخالدين جيل وجيل، ورعيل الإبداع من شتى بوادي السلام فيه نزيل. فيلسوف مجدد وأديب وفقيه فد وحبر جليل، الذين اجتلوا به لغة القرآن حيث التفسير والتأويل، وأغاثوا الفصحى يصدون من حاول يغتالها، فولى الدخيل. اصعدي اصعدي إنما جناحك صخر، وازأري إنما رحابك غيل. يا جبين العراق يرعف إشراقا وطهرا، والباقيات مثيل. شجرتك الأحقاد عند الذنابة، واعتدى المدفع اللئيم الثقيل، فتلقيته كما أنت نشرا قص منه جناحه لا دليل. ورويدا فطالما يلد الخطب وليدا يجلو الأسى ويزيل. ورويدا فطالما يلد الخطب وليدا يجلو الأسى ويزيل. ويغذي المنى بجنحيك ريش زغب في نمائه تعليل. رب نبت يموت لكن جذرا فيه يحيا فيستجد الخضيل. يا ثرى شدني مزاجا وعودا، وبناني فراته والنخيل. أنت مني أب وأم رؤوم وفراق وصاحب وجميل، وشيوخ في حلبة الدين أبرار بنهج عن الهدى لا يميل. وديار إن أختفي عرفتني مثل ما عرف الجواد الصهيل. كل هذا مضى كل هذا مضى وأجدى، فالبعض تهاوى والبعض نضو عليل. أتراني من بعد أهلي شيئا أم صدى يحتويه جسم نحيل. وإلى أن أراك
يا وطنا يهمي على رأسه العذاب الوبيل، هذه من ترائب نهدات صامتات ورب صمت عويل، ناغني بالجوى أناغيك فيه، إننا بعضنا لبعض عديل، ليس هذا شعرا ولكن جراح نظمتها الأوزان والتفعيل، وسأبقى على جراحك دوما وترا أنت فيه لحن أصيل. السلام عليكم ورحمة الله.